تسمعني موال؟ اسمعك. استاذ اسماعيل وين؟ كنا صغار نقعد وقت الغروب بباب الدار ننطر جيت ابوي. كنا صغار نقعد وقت الغروب بباب الدار ننطر جيت ابونا. اوف اوف ننطر جيت ابونا، يرجع مبتسم بس وجهه تعبان، ومن يشوفنا يضحكن عيونه. يرجع مبتسم بس وجهه تعبان، اوف ومن يشوفنا يضحكن عيونه. بجينا هذا الموضوع. يجي محمل ابونا اشكال والوان، وتظل تلوم بيومنا الحنونه، تعبك هذا تعبك لا يا ابو فلان، تتعب والزغار يضيعون، لكن يبتسم ودموعه بالعين، ويقول ام التعب يستاهلون، هذول احزام ظهر بساعة الضيق، ولك بالشدة يا ام فلان عون. هذا الاب، تحياتنا لكل ابائنا، دول الصابرين، الناس الطيبين. يا رب يحفظ ابائكم وابائنا ان شاء الله يا رب. احبابي انا نفس الشيء والله. الله يحفظك يا رب حبيبي.